يا هلا والله بالحلوين، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كله بخير. وياكم متابعكم محمود. طبعا حبايب، مثل ما تعرفون انا اريد ارجع على التيك توك واليوتيوب، وهذا الاسبوع قررت انه ارجع رجعه قويه. فبعد ما رجعت ونشرت على انستغرام story، قلت لكم حبايبي راح ارجع رجعه قويه، وانتم ايدتوني قلتوا لي تم محمود ارجع واحنا وياك. فحبايبي بعد ما رجعت على ال social media، صفحة التيك توك تبندت. حرامات، يعني سنتين اللي تعبت عليه، فخرب واهسي كلش، والله العظيم خرب واهسي. فأنا اليوم طالب من عندكم فزعة، سويت حساب جديد عم ارجع واهسي وارجع مرة ثانية انشر وارجع برجعة قوية. فحبايب هذا الحساب تيك توك مالتي الجديد، فأتمنى الكل تضيفني، الكل تنشر المقطع، الكل تنشر المقاطع بالتيك توك. يا حبايبي سووا هاشتاج بالتيك توك انه ادعموا محمود او اتابعك، اي شيء تريد تسمونه يسمونه بالتيك توك. المهم انه اشوف مقاطعكم، اجي افرح، اجي اعلق لكم. فمنتظر من عندكم دعم، الكل تروح تنسخ المقطع اللي راح انشرهن بالقناة التيك توك. فاتمنى الاقيكم هناك بالتيك توك، وبس احبكم والله العظيم. اتمنى هاي الوقفة تكون وياي، هواي وقفتوا وياي الصراحة، واني صح انه انقطعت عنكم والله حقكم عليه، بس كانت عندي ظروف وامور. فحبايب هذا حساب الانستغرام اللي حاب يراسلني او امور، وبس والله العظيم انا احبكم جدا وبس.